welcome back to my channel. والله استحجتها الكلمة عندي برشا ما قلتهاش. Oh my goodness. So اليوم we have a very busy day. حاسة ثم قاعدين يعملوا برشا حس لهنا تكتم يزيني نعملهم سكوتش ولا حاجة ولا نشدهم بيدي هكا كي نجي نصور يا ربي سيدي. توا ديريكت ماشي للبوست and then I will tell you what I'm going to do. So see you then. Let's go. ثاني حاجة هي سوق اليوم جينا اني وفيث اوف كورس وهي قاعدة تفطر فطور صباح معناها اكسبريس. واو ايه فريمون وين هي؟ جونا احلى جو. Third thing باش نفيلمي a little video for كنوزة فام تو باش نمشي نبدا نعملو and I prepared the set. شوفوا شنو هو السيت نتاعي like those all of these books. بيو هو ان فيت باش يعملوا ان تروك اليوم العالمي للكتاب اللي هو نهار 30 ان شاء الله and I'm filming a video for that occasion. So let's go. عسلامة and welcome not to my channel. جيت اني وميس فايث بدر ونحنا جايين في ثنية عرضونا وحيد يعملوا هكا في الكونغ فو ولا فانغ شوي ولا درا فاش قاعدين يعملوا. بعد ما صورتهم كابتيت اللي هما حملة انتخابية متاع واحد من الأحزاب ولا درا شنيتي هذوكم متاع الانتخابات البلدية. صورت بارتي صغيرة منها باش نوريها لكم توا. أما راني نحيت الأوديو فيها على خاطر كوبي رايت. and yeah that's all. اليوم سيبون باش نعمل قهوة توا والسلام عليكم. يوفى نهار اليوم ان شاء الله. هلو ماشي صباحية على البحر افيك لا مامو. نايس. وتوا جيت بحذا احمد للصالة مش باش نترينا ولا حاجة محالة but I needed to upload my video and enjoy the company تاع my brother who is working over there. Dude كي تضرب لها ساعة ونص انتي تصور في خوك وبعد ما تعجبو حتى تصويره. شنو؟ صور فيديو. حسيت اني قاعدة في السالة نهبط الفيديو متاعي like very calm tranquil على روحي. اسمع and جاء مخلوق لهنا like super talented. so هذايا عامل تصاور يسكتشي بيديه and he has some talent بالحق. شفت تصويره واحدة and it's amazing تقول عليها معمولة like فوتوشوب ولا حكاية من هكا. عادل حمودة من سوسة بنتيان ومغروب ابتسام وتصور كان بستيلو. من وقتاش بديت الحكاية هذي؟ خاطر ما نعرفش حسيت ستيلو ما يحبش يغلط عرفتها لو كان يغلط يعاود من جديد. ديجا كان نسلس في روحي باش ما عادش نستعمل الجو وكل شيء. مشيت ستيلو تو ما عنديش برشا على خاطر ما عندوش برشا يصوروا like look ما عندوش برشا يصور. قداش عندك؟ 1 year and a half. عام ونص. check out his Instagram تلقاوه في عملنا الريباط انسان عملنا الريباط نهار وقت صبت مطر بالكدا. زيادة على الاخر. Yeah cool. I wanna be a billionaire so freaking bad. وحلت في مخي ما حبش تخرج. So اليوم عنا like a family thing. So خرجنا كل مع بعضنا and we are now in the siblings house. غير ما نزيد نحكي لكم على الديتاي the boring details. والبارح ما شارجتش الكاميرا so توا في ال 33% وميم با فرغت الكارت ميموار معناتها توا فيها 30 minutes جو كخوا
Let's hope it could be enough for the whole day and yes. See you in a minute maybe ولا العشية ولا whatever. حاسيلو اليوم نهار معبي والجمعة دي كل ما شاء الله عسل. اليوم جيت لإيكودا وبالتحديد لإس.او.إس إيكودا. مشيت قالوا لي تاخذ لواج القلعة but it's not true. بس خذيت لواج أخرى و heureusement I'm not late today but يلزمني نخلط في الوقت. هو charity day عملته كلوب تونيفيزيون متاع ايزيدكوم en partenariat avec les sponsors اللي بتراهم الكل كي محطوطين هنا تنوريهم لكم بعدالي y compris GC Université tous. That's why I'm here. Voilà وتوا like جيت بكري and yeah I'm here by myself with that headless piece of crab. صديقي شبيك بلاش راس. Yo hello like why en fait le programme باش يكون يعطيو دي كادو للصغار وباش يعملوا انيماسيون وشتي حفازات وكل تنوريكم الجو بعتالي. وفما دي كادو حاطيناهم ديجا لداخل الصغار باش يلعبوا بهم في الكومن روم معنا في البيت المشتركه معاهم. join us في الفن يس. باش نعملوا تور تو في الإس.او.إس وعندنا جيد حاسيلو على يميني اني الاخ ديرار زي هذه الساحه الكبيره بالرسمي. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. مش غريب على شباب تونس، وإن شاء الله شباب الكل كيفكم، وإن شاء الله الوليدات هذوما كلنا راهو إخواننا ونعاونوهم، وإن شاء الله راهو شباب كيفكم انتم يخدموا في العملات الآخرين ويخدموا في الصغيرات الآخرين.